دقة قديمة. إيوة دقة قديمة، قديمك نديمك مع نواف قاري. أهلا وسهلا ومرحبا فيكم، أعرفكم بنفسي، أنا صدق الشملول. طبعا أنا كبير العيلة ويعرفوني الكل والجميع بإني أبو الفزعات، بس للأسف في الفترة الأخيرة كده صاروا يسمعوني كلمة مرة ما حبيتها، بس أنا ما عليكم، انتوا طنشوا وكبروا دماغكم. أبعرفكم بعيلتي المصونة، حبدأ من دراع اليمين، جوز بنتي فهمي أبو الفهامة، طبعا هو يموت في الحلاوة اللدو، فيقولوا له المهندس فهمي لدو أبو الفهامة. شايفين اسمه كبير قد إيه؟ هذا بتاع سورة أمريكا ما شاء الله، قعد 9 سنين، بس للأسف رجع لي كده بحاجات ومعتقدات أنا ماني عارف إيش هي. تعال يا فهمي. يس أنكل. يا واد يس إيش، أنا هنا أحترم الجمهور بعرفهم بيقول سلام عليكم. أوه سلام عليكم، هاو ار يو جايز؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. شوف فهمي. يس عمو. برضك يس عمو، هادي أنت حتفجر دماغي. عفوا عفوا، نعم نعم. إيوه كده نعدل معاي عشان أنا أعرف أتكلم معك. المهم تعالي يا رقية. هذه رقية بنتي الدلوعة تحب الموضة. تعالي سلمي على المستمعين كده وعرفيهم بنفسك كده، ارفعي راسي. مساء الخير، كيف حالكم؟ طبعا انا رقية، انا الدلوعة وكلمتي مسموعة، والاكلة من يدي ترد الروح. بابا دايما يزعل مني ويقول لي كلامك كده مجغ. اقول لك بابا ايه؟ لا تقولي لي بابا، كم مرة اقول لك بو ينفخ راسي بليز. انا اسمي ابويا، ابويا. حسستيني ان عمري 20 سنة، روح اجلس هناك وطفشتيني ترى. لنزم امك دحين هادي، الله يستر. بس يا فتو فتو، هذه الزوجة الرضيعة عصبية وصوتها عالي، بس انه في النهاية تسمع كلامي وما تخرج عن شوري. نعم ترى طفشتني من اول وانا سامعة صوتك بتزعق. يا شيخ اهدي اهدي، الناس سامعينك، فضحتينا يا شيخ. وهي ندامة، هم شايفينني؟ اقول لك سامعينك تقولي لي شايفينني. طب استنى خليني اعدل نفسي كده عشان يشوفوني كويس. لا حول ولا قوة الا بالله، روح اقعد هناك انت دحين. خلاص كده احنا نكتفي بهذا القدر، عرفوكم على حقيقتكم الناس. المهم نرجع لكم مستمعينا الكرام، هذه عيلتي، صحيح يقدروني واحترموني وأنا كبير العيلة، بس للأسف في كلمة تضايقني من كل واحد فيهم، لدرجة إنه بدأت أسمعها حتى برا العيلة. عندك مثلا فهمي أبو الفهامة يقول لي دايما، يختم كلامه ويقول لي الهرجة دي، أنت دقة قديمة. دقة قديمة عساني أدقدق راسك، بس معليش أنا مكبر دماغي. ولا الدلوعة رقية تيجي دايما تقول لي نفس الكلمة. يوه يا بابا انت مرة اوفر، دقة قديمة. شايفين كيف؟ يعني هادي لو مسكتها دقدقت راسها، بس الواحد برضو بنته الدلوعة وما يقدر يمد يده عليها. ايوه انت دقة قديمة، ألين متى نقول لك انت دقة قديمة؟ يا الله انا حقول لك لمتى تقولي لي دقه قديمه، لحد ما تعرفوا مين هم اهل اول. اهل اول يا فل اكادي يا كمل، اهل اول يا اهل الادب والذوق، وعشتوا بجيد ومجمل. دقه قديمه. ايوه دقه قديمه، قديمك نديمك مع نواف قاري.